اهلا وسهلا ومرحبا، يصبحكم بالربح والعافية ان شاء الله. روح حسني ياك، روح روح وقف لي في عد حبيبي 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 حبيبي. خالد خالد هذا خالي هذا خالي هذا خالي. هاي نقولها ما نقولهاش، نقول لك حاجة والله يا بقرة حاقره الشيخ هو بخواليس قاعد تهضر معاه تقول له نجيب خوالي انوار الاخضر. اروح شوف يا ربي يجيب ضربك على الظهر وقيل. اسمح لي رحمه على ابوي. انوار السادات. سهلة سي الاخضر، سهلة قرب حبيبي. صبح عليك لما نس 48 ولا كاع 58 58 58. سهل حبيبي. ايه سي تروا مازال ذاك نسوي. تعيين خلاص تيربح صاي خلاص قضي صوالحك وهو سيد. هي روحوا قضوا صوالحكم. هي هي روحوا وراها يا جلول. انوار السادات كيما هو الله يبارك. باين المرسيدس من بكري متحل بين. شوف داير لها المارو، داير لها نتاع الهيه الله يبارك. شوف الصورة، شوف الحية، شوف الله يبارك الله يبارك. يا شحال هذه؟ 22 ب 35. ايه اعطي له مليون، اعطي له مليون. ايه روح باري له ذاك نعطيك، روح روح لي نعطيك. روح باري له وروح لي. افتح لي الحية هذه. خيطه ضحكونا قدام. ماشي. شحال هذه سمت؟ 35 البيع. ايه؟ البيع طالبين. تاع من هذه؟ تاع مختار. 24. يلا يلا روح يلا. 28. يا شيخ وراك يا حبيب يا المعلم اروح لي اعطيني رقمك تشوف. هذه شحال ماشية شحال؟ زين الله يبارك. هذه فيها موتور محطوط. قال لكم فيها موتور محطوط، فيها raccord في l'arrière. سيارة الله يبارك عائلية. هي راني رايح لها، راني فيها تخباشه تاع ذراري يخبشونا هنا الله يحفظنا يحفظكم ان شاء الله. ايه قال لكم فيها raccord ثم هاي بالعافية. فيها الفوق الزقايق القجور الفوق اللي نتاع من هاك الله يبارك. هات لي رقمك، هات لي. تبيع وتبدل ولا تبيع؟ قال لكم نبيع ونبدل. حوسي يفضل صوارد عدو سكنه تاع ذراري. ها انا حكيت لكم كاع قصة حياته. زيد 0 0 7 73 0 7 73 41 91 41 91 0 8 0 8. ها عيطوا على هذه، عدوا هذه وعدوا واحدة اخرى 2008. 2008 كاينه واحدة اخرى 2008 ثاني موافقة في السومه، وكاينه هذه الاخرى ثاني فيتري. ربي يحفظكم ان شاء الله. وهذه تفرح بها. روح على الاخضر، يا الاخضر دور لي اياها. ايه نجوا من ثم. روح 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 روح. سهلة بكم. واش راك؟ خالي راه خاصو 307 مازوت ما essence. قال هذه 63 مليون. l'R 19 هذه تاع من deux portes، تاع من هذا. ايه deux portes 35 مليون. التوك توك تاع 27 ولا شحال؟ راه في 27. مازال في 27. ميكانيك كاختار ثاني به الله يبارك. ستروا شيخ 64 ورا ستروا. انا رايح ليه، انا جايك ليه. شحال عطاوك؟ 64 مليون. الليو عطاو 181 مليون. حيه وخلاص جديد، كروسه جديدات. ها اغزر الليو، اتمتع بالليو يا ابني. الليو عاد عمكم خريده فيها الباب هذا. روح ابويا شوف الاخرى شنو هذه تباعت. هذه عطاو 41 مليون و500 307 l'essence تباعت الله يربحهم وليها. هذه 29 مليون الباجي 25 مليون صح. هذه عطاونا 69 مليون فيها ليل مسبوق، فيها ليل مسبوق. ورا من هذه هسه انا جايك الاخضر، هذا نكملوا مع هذا. وش فيها موتور هذه؟ la dix هذه فيها moteur la dix l'alliage essence gaz، essence بركة. هروح ليا تبعني تبعني حبيبي الله يرضى عليك ان شاء الله. كاس تاع قهوة، كاس كيطا، نص سربيته، ال vitesse هذه. هيا افتح لي capot نطلعوا عند قاعدة الداخل. افتح الله يفتح عليك ان شاء الله ابوي تاع خير ان شاء الله. ان شاء الله من 505 ل 406. لا 406 لا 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 لازم حي قادرة. لا هات افتح لي. يا حبيبي شنو ما عطاوش؟ انا جايك انا جايك انا. سما لله هبت الداخل كاش ما صرا لك الله يحفظ لك كاش ما اصل راحت الكروس. كهرب برك. افتح عليا واش راك داير؟ تسمى كون استنى قعدت اما راك كي تفتح قول لي ايه فتحت ولا مازال؟ يا ولا مازال ولا مازال صح. هذه تاع تلباس يا جماعة الخير، العظمة زينة تاعها والترقريق برا هكاك عارفين. تحب لياس باقي يدي للطول، يحب يعاود يلبس الله يعاون. افتح لي كاب شي موتور ثانية assurance شنو هي؟ essence. ال numéro وراه ال numéro، حدثني عن ال numéro وراه ال numéro 19 وراه جاي. امسح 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 شوف. امسح هي هذه الجيم فود النيران. لا قال لكم ال numéro انا جايين وراها. يا ابني الصفراء ياه خطافة العرايس ياه. السومه تاع شحال بيع؟ البيع تاع هذه شحال؟ قال لكم مازال ما سمونيش. هات لي رقمك، هات لي الرقم تاعك. عندنا هذه وعندنا واحدة اخرى راهي من هي essence gaz. عندنا الاخرى الاخرى زينة. روح قول 0 0 6 66 60 60 49 49 92. عيطوا له عليها ربي يحفظكم ان شاء الله. ليه كاتا الاخضر ولا مليح سقسي الاخضر. هذا اللي يدي نقي يعاود ينقي. يا الاخضر شو تعرف الكات؟ يا الاخضر لا الكات شو تعرف فيها؟ قال لك 28. هذه قال لك ما سومونيش، عيطوا له ثاني تعود موافقة هذه السومه تاعها 28 طاو. 505 505. وش عطاكم فيها تا؟ وراها يا شيخ فتحت لها الباب، فتحت لها كب. الله يا بوي زينة فيها شوية تاع شاوه هنا. ها هي وين؟ شفت وراهي؟ ايه هذه كون خدمتها على الطولي، درت لها شوية تاع، درت لها بلاكه صغيرة ودرت لها. هات لي رقمك هات. انا نحكي لك كاع الحكاية هذيك ما فرش. 07 شوية تاع 73 07 73 14 14 74 74 81 81. هيا عيطوا له عليها. تا وراك ساكن اخويا؟ راه في وسالة يا خويا. هو شحال بيها؟ اني قاطع ب 40 40 مليون. هي كاربيراتور بوبينه ما يطيح شومبان كل قاعد تنواي يقلب ذيك في ذيك. روح يا بنيه وراها الصفراء العطرة ياه. ها بيون شحال سمت هذه؟ ما عطانوش. قال لك ما سمونيش. عاودي لها كلش 2021. ها اروح لي 2021 اروح لي. ما قال لك معاود لها كاع ال pièces moteur الباطا la suspension كاع. راك تشوف الله يبارك. حليب. هات لي رقم قول. هذه normalement راه عندنا ما تفاهمنا ولا مازال؟ يا خويا صلي على النبي. عليه الصلاة والسلام. راني تفاهمنا بالسيكاسي. خلاص هي خلاص مادام تفاهم تربح مادام تبادلت. معليش قد قال لك انا ندبر راسي. تا راح قال لك يزيدك بال six pour cent. لا لا حنا قال لي يزيد. حنا نزيدوه. هو يزيدنا. هو يزيدك بال six pour cent. هي الله يسهل. ماش مشكل ما خاصك دراهم ما كاش مشكل انا هنا. والله غيرك حبيبي كلش. يا حسرة. 44. هذه عطاونا 40 مليون. افتح شوف كم. راها في 40 الدور. هذه الله يبارك فيها moteur carburateur. شاف الني يا ابني. يا ودي ما تقلبش. يا ابني هذا على بالك شي الله يبارك. يا ودي هذه هذاك شوف. ايه هذه batterie جديد امورها كاع واضحة. عطاو 40 مليون بصح مشي. قاوشن هي اللون DVD كلش. وراه DVD. هي عندك طلع عليه. ايه يا ابني يا خيرك يا رب. ازها لكم في هذه. ركب نسيت. انا جاي انا جاي. افتح تشوف. افتح الفريق وابد. اطلع ترى. والله ما صرات. مرة في بوطانيان ودرت سكر عليا. يا خلوني يطلعوا الداخل. والله قاعد بالبلاصه. يا فيها شنو ريحه تاع الباطه تاع الاخ. من بعد ندوه نقصلوه. لا واش تطلع ها طلع سيب. نسكر عليك الداخل شوف. هذيك على بالك ترفد نسيت وقلت له حد دخل. قال طلعي راك رايح للبحر. انا سكرت عليها. قاعد اثب افتح. شكرا عافر في الكاب ولا فرش. moteur NF. فيه moteur NF. زين. انا مستف الله يبارك. كلش. والو هذه قانون هذه فيها كابوشين فوق ال capot حوايج اخرى. ابي ها وين نروح؟ خلاص ها ما قرات حكاية. هاي الفورد هاي وين؟ هذه عطاونا 65 مليون. هيا ولي عول ثاني مرحبا به. كريسه ثاني زينة essence gaz ما شاء الله. عندنا هذه الفورد وعندنا الفورد الاخرى ثاني راهي وين اللي هي 30 مليون بصح ما شاء الله ثاني. وهذا خلاص انتهى. المهم اللي يشقى يا جماعة يشقى على هذا واش كاين، ربي يحفظكم ان شاء الله. الجمعة رانا ما نخدموش. وقدوه ان شاء الله. شنو هي الشيخ الاخضر؟ قدوة الجمعة ما نخدموش. إيه. انا روحوا. إيه. وستة ان شاء الله روحوا كاع. لمن نجوا؟ كل لهنا وين يجوا؟ في ال parc. ربي يحفظكم ان شاء الله.